كالعادة في المواقع الاجتماعية كنتعجب وكنتغرب من خوتنا العرب الافارقة والعالم كيفاش كانوا كيشوفوا المغرب. نعطيك اصغر واحد فينا ولا اكبر واحد فينا عينيه وشوف كيفاش كنشوفوا المغرب. المغرب راه طول عمرنا وحنا كنشوفوه زوين، ريحته زوينة، ريحه سواقو، العطريه مخلطه، الشوارع ديالو، البشاشه ديال الناس، النظرة ديال الناس، المباني، الطرق. راه 25 عام نهضروا للتنمية، وهي هاد البلاد الحمد لله مع جلاله الملك محمد السادس نصره الله 25 عام وهي التنمية على ودنه زي ما بيقولوا. يعني الحمد لله من غير التنمية ومن غير ما تزاد في المغرب، هو المغرب كان زوين بشوارعه، بالطرق ديالو، باحيائه الراقية والاحياء ديالو الشعبية. كنتاسف اخوتي العرب ان خاب امالكم. خاصة شي وحدين كيسحب ليهم المغرب زريبه، فهمتوني؟ كي جاتكم الزريبه ديالنا قصر، ياك قصر في الهواء الطلق. ما علينا، الحمد لله على هاد النعمة هاد البلاد وعلى هاد الملك وعلى هاد الشعب. كنموت على بلادي وكنموت على ولاد بلادي وكنموت على ملكنا، الحمد لله ثم الحمد لله حمدا كثيرا. حنا في نعمه كبيرة، حنا في نعمه كبيرة، سوا بغينا سوا كرهنا، حنا في نعمه كبيرة من الخاطر، من الخاطر الخاطر. شتا صبات، ونتمنى كما فرحنا الله تفرحنا الحكومة. انا نرجع نقولها، شوية نزلات واحد الربعوات في l'essence، بغينا l'essence يوصل 10 دراهم، الله يرحم والديك، والبوطه ترجع 40 درهم. ما نساوش هذا الشيء، راه ما نساوش. وشوية الخضرة ترخاص. دابا حنا مشكلة الخضرة ما غاديش نهضروا عليها، نقولوا الطرقان عامرة فيضانات، معليش من تنشف الارض شوية بغينا هادشي، ما ينسيناش هاد الحويجات الزوينين في بلادنا. يلا تهلاو.